سالفتنا بيها طريفة. اكو واحد يحب له وحدة وابوها ما اعطاها. ذيك الليلة اخذ له سيد وراح عليهم من عشيات، فتلقته البنية اللي يريدها حبيبته. قال لها صاحب بخت ينزار، وديته الكم بس لو طلع زعلان يحرق اهلكم. البنية قالت له هلا بالسيد، هلا يا غات تفضل. قعد يم ابوها السيد، السيد سولف وابوها، جابه يمنى جابه يسرى، قال له لا هاي القسمة ما تصير. ويا ما طلع السيد تو بعد السيد ما ماشي له خطوتين، وجت النار بالصيرة، والصيرة هي الجدار من الحطب يصير داير مداير البيت، وطبت على ابوها قالت له يا ابويا وجت نار بالصيرة تلعط ما تطفى لو هديت عليها الفشط. العالم فزعت تطف بالنار، العاشق بتلثم ويا ذول الفزعوا يطفون بالنار. صاح السيد طلع زعلان، هاي حوبة السيد حرقتهم، هاي بخت السيد حرقهم. ابو البنية ركض ورا السيد، قال له يا سيد، قال له بطلنا ذاك الراي صارت تريده، بس لا توج النار نارك شديدة. سالفتنا ترى لا السيد يدري بالسالفة ولا ابوها، وهي الشغلة بين هذا العاشق والحبيبته، سووا هاي السالفة جبناها على ما يدرون. وسلامة.